اموت اليوم وعد ثاني يوم. الله الله. اريد اشوف شلون تصبح عاستي، اريد اشوف ان ياهل يشك ثوبه حيل وياها يتمضحك بنص ولايتي. امنيت اشوف الناس شو تقول من اموت، حيل خطيه هي هاي طلعت. رايد احلف للبشر غالب بحيث من كذب يهدر الدم مالته. الله. خلصت عمر محالف لي بصديق. الله. مرة بأهل البيت مرة بداعتي. القل اموت عليك شي يسوي من اموت، خاف اموت ويمشي ويا كتالتي. وارد اشوف القتل احبك من يجوع يفكر بماعونه لو بحكايتي، وحب ذاك اللي خلصت عمره وراه كون قبل امه يبوس جنازتي.